الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. الله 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 الله. إن الله مع الصابرين. سبحان الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سبحان الله سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. سبحان الله سبحان الله. من الخوف والجوع ونقص من الأموال. سبحان الله سبحان الله. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله سبحان الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة سبحان الله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان آمنت الله. بالله صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله.